شو عم تعملي هون؟ عم دور، عم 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 ايه عم دور على جدول اضافي استاذ. ما بتعرفي انه جدول اضافي انا اعطيتك اياه وهو على طاولتك؟ لك ايه والله تذكرت استاذ، لا تواخذني نسيت. تفضلي لمكتبك ولا بقى تعيدي هالحركات. حاضر استاذ. يلا. شو انا بمديريه ولا بعصفوريه؟ جننوني. ولي على بعضي تحلحلوا براغي رجلي. شو جابه هلا؟ ما في بالعادة يجي بكير. انا الحق علي، انا الحق علي، كان لازم اجي ابكر شوي. شو عرفني انه بده يجي بكير؟ بس لازم اعرف، لازم اعرف شو كان عم يقرا. وليش عم يجي الشنطة كمان؟ هي ما مشي حالها، هي ما حركت ساكن. هي الخطة تيتي تيتي، مثل ما رحتي مثل ما اجيتي. وهي سمعان مو هون، هي نهائية تقول ما عملنا شيء. نجرب هي. مين؟ أنا. مين انتي؟ نسيت. ايه انتي امل، عرفتك. شو بدك؟ استاذ نسيت النظارات جوا. خلص بعدين بتاخديهم. حاضر استاذ. معناتها ما في امل غير هي. امل؟ نعم. استاذ يعني مشان النظارات امتى باخذهم؟ خلص قلت لك بعدين بتاخديهم، يعني بعدين بتاخديهم. هي.